على فكرة لبس السجن الأزرق أحلى عليكي من الأبيض يا حب. بجد يا قلبه؟ بس أنا حاسة يعني إن هو مدخلني شوية. بالعكس، ده هياكل منك حتة. عارفة يا ييسو، من ساعة ما جيتي قعدتي معايا في السجن هنا هو أصبح جنة. أنا بتهيألي إن أنا ممكن آخد تأبيده وأكمل حياتي هنا عادي. يا الله، أنا أبقى معاك في أي حتة ما دام أنت فيها يا ييسو. كل يا قلبه، كل. مفيش، مش كفاية ما خلصتش العدس بتاعك النهاردة في الفسحة؟ عايز المأمور يزعل منك؟ ولا أقول بقى إن العدس اللي أنا طبخهولك بإيديا ما عجبكش؟ بالعكس، ده أي حاجة إيدك بتلمسها بتتحول لشهد. حبه، أنا مش لاقي مكان استخبى فيه، خبيني في قلبك. بس يا إسراء، روحي استخبي في أي كباريه هنا، أكيد كلهم عارفينك، زي ما بتستخبوا من البوكس. أنا الفترة اللي قعدتها في السجن علمتني حاجة واحدة بس، الحب. وأنا حبيت يا إسراء. حبي؟ أنت حبيت حد غيري في السجن ولا إيه؟ أنا حبيتك أكتر في السجن يا إسراء، ده حقيقي. وهقف قدام الدنيا كلها، مفيش قوة على الأرض هتفرقنا عن بعض تاني. يا الله، هو لسه في حب وتضحية كده؟ يا الله، هو لسه في فرق هنا؟ ضحكتك خطوتي، غنوتك سكتي، حبينا بعض في كلمتين وانتي عارفة الباقي بقى. ميرسي قوي يا ييسو، بجد طول عمرك وشي صعد عليا. متأكد ان انتي النهارده عشان وصلتيني انا هبقى حاجة كبيرة قوي في النادي ده. بحبك يا وسيم. بحبك يا ييسو، مش هينفع اعمل حركة بقى عشان ايدي وكده عم هاجي وخدودي. الله احلى كتير. بحبك يا ييسو. بحبك يا ييسو. بحبك يا ييسو. انا كنت عارفة ان جوزي سترونج. لا، انا سترونج عشان جوزك. كفاية تلزيق بقى، كفاية. زهقتونا من عيشتنا، حرام عليكم. انا مش هبص في تليفوني الجديد ده خالص، لما تليفونك يرن هبقى ابص معاك. ياه، انت عارفه يا ييسو، بفكر اعمل عمليه زرع قلب وازرع قلب تاني جنب قلبي. عارفه ليه؟ ليه؟ عشان قلب واحد مش كفايه في حبي. حبه؟ انت خرجت من السجن امتى؟ حبه؟ ما تقوليش يا حبه بقى، قولي يا رقصه يا هزه. احسنتي يا ابنتي، احسنتي. جاهز لعشنا؟ يلا غمض عينيك. اوعى تفتح عينيك. تعالى لف. فتح عينيك. ايه ده؟ ده عشنا الجميل، ايه رايكم؟ استني يا وسيم، شعري منكوش. يعني ايه يا حبيبتي اللي انت بتقولي؟ انت زي القمر وشعرك زي القمر، وانت عارفه اقفي بقى، مش وقته بقى. ماشي يا حبو. يلا الضحكه الحلوه بتاعت ايه؟ انت تخنانه. انا تخنانه فعلا. خلاص يا وسيم، مش هينفع اتصور. يا حبيبتي طب ما انا تخنانه وبتصور عادي. طب تصبح على خير. انت من اهل الحب كده عشان افضل بصصه. ماشي، وانا كمان.